العاملين على هذا العرس الثقافي والأدبي والذي نحتفل به بدولة فلسطين جوهرة الوطن. إنما يحدث في نفسي حينما أرى نساء ورجالا فلسطينيات يحملن مفاتيح ديارهم أو ديارهن وهم في مخيمات الدول المجاورة. وفي هذا الصدد كتبت القصيدة التالية: حلم إلى حين. لن يسرقوا حلمي أقوى من سارقه، هو معلق بمفتاح في عنقي يذكرني بنكلتي يوصيني بعدم النسيان. حلمي سحابة بارود، حلمي أكبر من غصن زيتون، حلمي يكبر ويكبر ويكبر لما تعالج شمس أصيل حقول البقاع، ثم ينفجر غضبا يترجم حجرا ونارا. لما أرى أشلاء عشيرتي تبيت بوصيد الجيران، والأم الثكلى تبكي صغارا تعلقوا بمفتاح في جيدها. حلمي تكرر ملايين المرات، صوت أصم آذان اللئام. حلمي أمطر هؤلاء بلايين الجلاميل، وكل دموع الرجال محفوظة في قوارير بالنور ليوم عيد آت، يوم تستعيد الطرقات قوافلها وبأعناق عيرها مفاتيح الديار. حلمي أصلب من مهند يكسر ولا يدين. حلمي يعاشر كل النساء، يلدن من يمسح غبار الدمار، من يلمع مفاتيح لم تسبق أبدا رغم وابل الأمطار. وإن ألبسون ثوب السلام فغضبنا بركان الأبدان، بركان الأبدان دخان رماد في العيون، إذ هم صم لا يبصرون، عمي لا يبصرون، والكلاب تسوقهم إلى القمم الخاويات إلا من نماح الجراء الجرباء. حلمي فيض أحاسيس، خرق جدار العزم، مزق